أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سيقول السفهاء سيقول السفهاء من الناس من الناس ما ولاهم ما ولاهم عن قبلتهم التي عن قبلتهم التي كانوا عليها كانوا عليها قل لله المشرق قل لله المشرق والمغرب والمغرب يهدي من يشاء يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم وكذلك جعلناكم أمة أمة وسطا لتكونوا وسطا لتكونوا شهداء شهداء على الناس على الناس ويكون الرسول ويكون الرسول عليكم شهيدا عليكم شهيدا وما جعلنا وما جعلنا القبلة التي القبلة التي كنت عليها كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول من يتبع الرسول ممن ينقلب ممن ينقلب على عقبيه على عقبيه وإن كانت وإن كانت لكبيرة لكبيرة إلا على الذين إلا على الذين هدى الله هدى الله وما كان الله وما كان الله ليضيع إيمانكم ليضيع إيمانكم إن الله إن الله بالناس بالناس لرؤوف رحيم لرؤوف رحيم